السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم فيديو جديد غنهضر لكم لا دوموند دو فيزا لونغ سيجور كونجوان فرونسي. فوقاش غادي تطلبوا هاد الفيزا لونغ سيجور؟ من بعد ما كتوجد لكم لاكت دو مارياج فرونسي والليفري فامي. من بعد ما كيوجد لكم راه كيصيفطوا لكم الزوج ديالكم ولا الزوجه ديالكم، ومن الافضل يصيفطوا لكم غير يوجد ليه يصيفطوا لكم في اقرب وقت، لحقاش لو ديلي ديال اكت دو مارياج فرونسي كيكون لو ديلي ديالو غير 3 موا. لا فات عليه 3 موا خصو يعاود يطلب كوبي انتيغرال داكت دو مارياج. المهم غيصيفط لكم هادو بجوج ضروري لي زوريجينال خصهم يجيوكم هما، وغادي يصيفط لكم معاه شي وراق واحده اخرى اللي غادي تحتاجوا. مثلا كاينه واحد الليتر خصو يكتبها الزوج ديالكم، ليتر دانطونسيون، يعني كيكون الزوج كيشهد على راسو انه قابل ان الزوجه تلتحق به لفرنسا، وتكون فيها لي كوردوني كاملين وفيها نمره التليفون ضروري. كيصيفط لكم لا بروف دو ناسيوناليتي، يعني كوبي ريكتو فيرسو ديال لا بيس ديدونتيتي ديالو، ولا كوبي انتيغرال دو نيسونس، شهاده كامله من رسم الولاده كما قلت لكم. يصيفط لكم شي حاجه اللي كتثبت فين ساكن، يعني كيطونس لوايي ولا شي باي ولا الباي ولا شي حاجه ديال اللي كتثبت فاكتور ديال الكتريسيتي ولا فاكتور دو غاز، شي حاجه اللي كتثبت لكم السكنه ديالو. وكيصيفط لكم لاباج فوت كوبي من لاباج ديال الباسبور فين كاينه التصويره، وخمسه حتى لسته د لي باج، باش كيكونوا شي حاجه اللي كيبينوا فوقاش دخل فوقاش خرج من الاثباتات بحال هادو كما قلت لكم. وخلاص. كما قلت لكم الكوبي هذا من بعد كتمشيو للانترنيت كديروا كاينه واحد لا فورمولير تيليشارجي لا فورمولير بور فيزا لونغ سيجور كونجوا فرونسي. كتامبريميو هادوك لي فورمولير كما قلت لكم، وكتحاولوا تعمروهم، الافضل تعمروهم ماجيسكول ماشي مينيسكول. خلاص خصكم 3 ديال التصاور راه تقدروا تشوفوا لي نورم ديالهم في الانترنيت، راه بحال التصاور ديال فاش كتبغيو تصايبوا لا كارت ناسيونال ولا شي حاجه. 3 تصاور كما قلت لكم. الباسبور ديالكم خصو يكون فاليد، يعني عام و3 شهور هكاك، على حسب ان ما تنساوش ان داك الباسبور اللي غادي لكم فيه الفيزا راه من بعد هو راه اللي غادي خصكم تجلس لكم هذيك الفيزا عام. باش تجيو لفرنسا راه كتكون فيها عام، ماشي نتوما يلاه داروا لكم الفيزا ومن بعد غادي تموت. خاصو يكون عام و3 شهور، ومن الافضل يكونوا جوج لي باج خاويين بالنسبه للناس اللي كيسافروا بزاف ولا شي حاجه. وخلاص كما قلت لكم هذاك الليفري فامي كديروا كوبي لاباج فين كاينه السميه ديالكم، ولا باج فين كاينه السميه. المهم كتكون ديك الكتاب هكا فيها واحد لا كوتي كتكون ديال الزوج واحد الكوتي ديال الزوجه. المهم كوبي، وهذاك الكوبي داك دو مارياج فرونسي حتى هو ديروا ليه كوبي، وديما ديو معاكم لي زوريجينو ولي كوبي ديما كتديو معاكم باش حتى سولوكم كلشي تتكونوا داينوا معاكم. خلاص هادشي اللي كاين. وخلاص ما كتدفعوش في القنصليه الفرنسيه عادي فين دفعتوا الكاباسيتي مارياج، لا كتشوفوا لي سونتر تي ال اس كونتاكت او ماروك، تي ال اس كونتاكت او ماروك. المهم هادشي اللي كاين كما قلت لكم. وبالنسبه للناس اللي ما عندهمش مع الوراق وما يفهموش، سيروا عند شي واحد يكون متخصص، راه كاينين دي سيبر كيكونوا خاصين كيطلبوا الفيزا وداكشي باش يصايب لكم الدوسي مزيان. وفوالا باش تدفعوا الدوسي ديالكم مزيان كما قلت لكم كتمشيو كديبوز. بعدا اصلا هادشي قبل ما كديروا اللي قلت لكم عليه خصكم تاخذوا رونديفو ديال دوموند دو فيزا لونغ سيجور. يعني فاش كطلبوا رونديفو نهار الرونديفو كتمشيو تتبينوا هاد الوريقات اللي قلت لكم كديوهم معاكم، ومن بعد كتخليو هذوك الوريقات تما. من بعد فاش كتخرج لكم الفيزا راه هما كيصيفطوا لكم ميساج وكيعلموكم وصافي، وكيديروا لكم ديك الفيزا ديالكم في الباسبور ديك الساعه ديالكم، وديك الساعه وقت ما بغيتو قطعوا ريزيرفيو الطياره وهانتوما سافرتوا. وخلاص كاينه حاجه واحده اخرى لوفي على حساب. كاين اللي كيصيفطوه يدوز الطبيب قبل ما يجي، وكاين اللي كيصيفطوه حتى كيجي لفرنسا عاد تيدوز الطبيب ديالو، وكاين واحد لوليان كتقلب عليه انت كتصيفط لهم ميساج كتقول لهم بغيت ندوز الطبيب في فرنسا. المهم ان شاء الله من بعد نقدر نفيدكم بهذا، نعاود نهضر لكم على هذا الموضوع هذا. ونتمنى الفيديو يكون عجبكم وفدتكم بشي حاجه، واللي ما عرف شي حاجه ولا ما فهم شي حاجه يخلي لي كومونتير. ونتمنى تكونوا عجبكم وبارطاجيو الفيديو.
وديروا ابوني، وان شاء الله مازال نفيدكم بزاف د الحوايج واحد اخرين ملي تتوصلوا، شنو هما لي زيتاب اللي كديروا، كيفاش الواحد يلقى خدمه، كيفاش بزاف د الحوايج نقدر نفيدكم بهم. وبالسلامه عليكم، في امان الله.